الوالدة بمناسبة الحديث عن زينة الإيمان هي زينة البيوت، ولا يعرف هذه الحقيقة إلا من فقد والدته. لا يعرف هذه الحقيقة ولا يدركها إلا من فقد والدته، يدرك فقده لزينة في بيته وحلية في بيته وعطر في بيته لا يعوضه شيء ولا يسده شيء. فالأم جمال للبيت وزينة، ولا سيما إذا أكرم الإنسان بسكنى والدته معه أو سكناه معها، يصبحها ويمسيها ويلتقيها كل يوم ويسمع دعواتها ويرى ابتهاجها بلقائه وسرورها برؤيته. وليس عند الوالدة أطيب من أن ترى ابنها وتكتحل برؤياه.